أبا حلال حصون المجد دينا ورثتم هدينا والخير منه زهير النعم خروج داخلنا وعتبا وكلثوما جميعا بهم هلنا تراثا لأكرمينا وذا البرات الذي حدثت عنه به وحما ونحمي لمحجرينا ومن قبله الساعي كليب فأي المجد إلا قاد ولينا متى نعقد قرينتنا بحبل تجذ الحبل أو تقصي القرينا ونوجد نحن أمناعهم ذمارا وأوفاهم إذا عقدوا يمينا ونحن غادة أقيد في خزازا رفدنا فوق رفد الرافدين ونحن الحاكمون بذي أراطا تسف الجلة الخرود دلينا ونحن الحاكمون إذا أطعنا ونحن العازمون إذا عصينا وكنا الأيمنين إذا التقينا وكان الأيسرين بنو أبينا فصالوا صولة في من يليهم وصلنا صولة في من يلينا فأبوا بالنهاب وبالسبايا وأبنى بالملوك مصفدينا إليكم يا بني باكرين إليكم ألم تعرفوا منا ليقينا ألم تعرفوا منا ومنكم كتائب يطاعنا ويرتمينا علينا البيض وليلابوا ليماني وأسياف يقمن وينحنينا علينا كل سابغات دلاص ترى لها ترى فوق اللطاف لها غضونا إذا وضعت عن الأبطال يوما رأيت لها جلود القوم جونا كأن غضنا هن متون بدر تصفقها الرياح إذا جرينا وتحملون غادة الراوع جرد عرفنا لنا ناقة إذا وفتلينا وردنا داوريعا وخرجنا شعثا كأمثال الرصائع قاد بنينا ورثناهن عن آباء صدق ونورثوها إذا متنا بنينا على أثارنا بيضون حسان نحاذر أن تقسام أو تهونا أخذنا على بعولاتهن عهدا إذا لقوا كتائب معلمينا لا يستليبن أفراسان وبيضا وأسر في الحديد مقرنين ترانا بارزين وكل حي قد اتخذ ما خفتنا قرينا إذا ما رحنا يمشينا لهوينا كما اضطربت موتون الشاربين يقتن جيدان ويقولن لستم بعولتان إذا لم تمنعونا إذا لم نحمهن فلا بقينا لشيء بعدهن ولا حيينا ضعائن من بني جوشم بن بكر خلطنا بميسام حاسبا ودينا وما منع الضعائن مثل ضرب ترى منه السواعد كالقنينا كأن والسيوف مسللات ولدنا الناس طران أجمعينا